قد تحددت الساعة 8 صباح اليوم لتنفيذ الحكم. عايز حاجة يا صابر؟ الناس ممكن بتجيب فكرتها عن الإعدام من الأفلام أو من الدراما، إن هي أفحمه بالدليل، كان قاعد وراح مواجهه بالدليل انهار واعترف. لا، مش زي في الأفلام. هو أنا معرفش، هو انهار واعترف علشان خسر في المناظرة قصاد وكيل النيابة رشدي أباظة ده؟ لا، هو انهار واعترف بالتعذيب. مجموعة ضد الإعدام هي يعني مجموعة مواطنين مهتمين بالموضوع، مناهضين لحكم الإعدام من حيث المبدأ، وبنحاول نتكلم مع المجتمع أساسا ونتفاهم في هذا الموضوع، وغرضنا إن احنا نفهم الناس أو نطرح فكرة إن الموضوع الإعدام ده موضوع فيه تفاصيل كتير، والمجتمع ده ما خدش فرصة ان هو يتناقش في التفاصيل دي ويتعرف للجوانب المختلفة من حكم الإعدام. من 2015 ابتدى يبان انه في تواتر، في زيادة جدا في احكام الإعدام في المحاكم العسكرية، وفي توجه انها تستخدم ككارت سياسي، كارت انتقام في المعركة اللي حاصلة دلوقتي يعني، وحالة الاستقطاب والعنف اللي مسيطرة على المشهد عامة في مصر من وقتها. للسبب ده احنا عندنا مبادرة اسمها 5 سنوات بلا إعدام. بنقول ان هو حتى لو انت مش ضد مبدأ الإعدام، احنا بنطرح ان احنا ناخد 5 سنين ما يبقاش فيه احكام إعدام، بما ان الإعدام ده عقوبة فريدة من نوعها. يعني لما بتعدم حد، لو بتقتل حد ما ينفعش ترجعه تاني للحياة، ده واكتشفت مثلا ان في غلطة، وده حصل كتير. ده مش حاجة افتراضية او خيالية. اغلبهم هتلاقيهم في كده نمط متصل ما بينهم: اختفاء قسري، تعذيب، ظهور شهادة ليهم باعترافات قبل ما يشوفوا اي محامين او اي اهالي. الشهادة تستخدم اعلاميا وتستهلك الاول، وبعدين نبتدي بقى نحطهم في اجراءات محاكمة عسكرية. نتجاهل تماما اي تلغرافات اختفاء، اي بلاغات اختفاء، اي بلاغات تعذيب، اي اثار تعذيب، نتجاهل كل الحاجات دي. نتجاهل الشهاده بقى اللي هم بيحاولوا يقولوها هم مش تحت ضغط ومش تحت تعذيب او ترهيب، ونحركها بسرعه ويبقى في احكام اعدام. وفي اللحظه اللي كان كتير من اللي متابعين متصورين انه اكيد مفيش احكام اعدام هتتنفذ، ابتدت احكام الاعدام تتنفذ على النوع ده بالظبط من القضايا، اللي هم شباب بنا تعاطف معاهم حاجه اصعب، لان هم ليهم اراء جهاديه او اراء متطرفه لو ناس تانيين حكموا عليهم، وبالتالي اسهل تبتدي تنفذ عليهم. اللي احنا بنقول ان هو ازاي، ليه انت كمواطن من اول ما بتصحى الصبح لغايه ما بتنام بالليل بيواجهك كام موقف بتشوف فيه يا قله كفاءه يا قله نزاهه من ممثلي الدوله. بيجيلك فاتوره كهرباء غلط، بتتحط لك مخالفات عربيه زياده، لو انت ما سيء الحظ كمان ممكن تتلفق لك حاجه بتاع. انت شخصيا بتواجه عدم كفاءة واحيانا عدم نزاهة من الدولة في لحظات كتير. ليه بقى بتيجي عند الإعدام وبتفترض نزاهة كاملة وكفاءة كاملة من نفس ممثلي الدولة دي اللي انت بنفسك بتختبر في كل لحظة عدم اكتمالها؟ يعني ردود الفعل المركبة جدا تجاه لحظة إعدام صدام حسين دي لازم تدرس، لأن احنا بنشوف ناس كانت على حسب كلامها تتمنى مصير أسوأ من كده بكتير لصدام حسين، ولازم يحصل فيه ولازم. لما ابتدوا يعني هو كان عمل ايه؟ لا، وما كانش لازم يعملوا كده، وذبحوه في العيد وهو خروف، ولو فكأن الربكة دي أنا في اعتقادي إن هي بتعكس رأي مركب في الإعدام مش في صدام حسين. قضية بتعامل معاملة كده إنه مجموعات صغيرة جدا والمنظمات الحقوقية الصرف هي المهتمة بيها، لكن هي مش متحولة زي مثلا قانون التظاهر أو زي حتى الاختفاء القسري اللي هو أخد كتير على بال ما برضه بقى حاجة أغلب الناس المهتمين بملفات المعتقلين والشأن العام يهتموا بيها. الإعدام لسه رغم إن احنا دلوقتي في 3 سنة من
زياده خطورته يعني ومن تنفيذ احكام، لكن انا مش حاساه لسه على اولويه الاهتمام بتاعه الناس. ولازم نفكر اللي عايز فعلا ان حق الشهداء يجوا او حق اللي اتقتل له يجي، لازم يتاكد ان ده مش هيحصل على حساب ارواح تانية ممكن تكون بريئه. كأن الاعدام هو مطلب الحد الاقصى. الاعدام لا، مطلب الحد الاقصى هو الحقيقه. الحقيقه هي مطلب الحد الاقصى. وكتير من الاحيان بيبقى فيه احكام اعدام في مقابل انه التغاضي عن مطلب الحد الاقصى الحقيقي اللي هو الحقيقه.